بعينه على التوت ده. ده توت احمر. اه بيبقى كده او لما بيبقى ني لما بيستوي بيتحول اللون ده. اصل احنا شفناه المره اللي فاتت كان توت ابيض صح. اه ما كل توت بيختلف عن التاني. انا اول مره اشوف توت احمر. هو ده كده لسه ني ده، لكن ده كده لما بيستوي بيبقى اللون ده. طب شوفي لنا الشجره كده يا مدام، تحاول تجيب لنا شويه زي المره اللي فاتت شويه. هنطلع ده كله تاني. لا حاولي بس خلي بالك الشجر هنا مش زي المره اللي فاتت، الشجر هنا صعب شويه. اه بص من تحت، بص عليه من تحت. اه ما انا شايف شكله كده شبكه. حاولي بس تشوف اي شجره كده تطلع لنا تنا شويه من التوت الاحمر ده. لا ما تخافيش، الشجر ده ما فيش تعابين زي اللي كانت عند النهر ده. مش مشكله، نقي اي واحده كنت تعرف تطلعيها. طيب عدى من ناحيتها بقى وروح للي بعدها. الشجر اللي انت عديت عليه في الاول ده شجر كثيف فارش على الارض مش لفوق. بس الشجر اللي عندك ده هتلاقيه مفتوح شويه. لا ازاي، معقول الشريط ده كله الشجر ده كله فاضي؟ مش معقول ده كل الشجر اللي انت عديت عليه ده فاضي؟ يا مدام تعبتيني، كل ده الشجر مش لاقي ولا شجره تطلع عليها تجيبي توت. اول واحده بس اللي هي فيها يعني كل الشجر ده فاضي. طيب روح اللي كنت عليها في الاول دي. خلاص نقينا شوية بقى من تحت خلاص.
هتلاقي الفرع اللي نازل ده، شايف الفرع اللي جوه ده؟ هتلاقي فيه. دول اللي جمعتيهم؟ كله اغلبيته لفوق. انت بالك ربع ساعة بتلفي اهو في مفيفة بسرعة. ما انا مش هطول هنا. اهو بس اخضر لسه، احمر واخضر لسه ما استويش، ما ينفعش اقطع. الشجرة اللي كنا فيها الاسبوع اللي فات كانت مليانة عندي. حتى الشجر عامله زي الشبكه ومش حد عارف يطلع فوق. فجيت نطلع ما عرفتش. خلاص يلا بينا بقى. بس طبعا هنطلع قدام، احنا ناخد مواصله قدام يمكن نلاقي شجره ولا حاجه.